شفتهم عم يلفوا اكلات بهي الطريقة. رز نوعين او ثلاثة، بعدين ما بعرف شو بحطوا لهم كمان. هاي غروب الشمس في اشهر شواطئ بالي، شاطئ كوتا. هاي منطقة صغيرة من شاطئ سيمينياك اللي هو بيجي بعد شاطئ كوتا. بضل شاطئ سانور صورت لكم اياه بالفيديو اللي جنب المول، كان فيديو المول سانور. طلبنا اكلات، لسه ما عم نسترجي نغامر. اخذنا بطاطا، اخذنا شوربة، وهلا لسه حيجيبوا لنا الطبق الثالث اللي هو طبق شعبي هون مشهور، هلا بصور لكم اياه. هلا هيك حقه $2.5، هيك $1.5، والطبق الرئيسي حقه شي $3. هاي الطبق الرئيسي. اجا. Thank you. ان شاء الله يطلع طعمه طيب، ما يطلع spicy. اذا بدكم تبلشوا اول يوم ببالي تنزلوا على الشط، نحن هلا بشاطئ سيمينياك، هي راكبين الامواج هون، كلنا نشاطات راكبين الامواج. قعدنا انا وخيي مجد، طلبنا الكوكو ناب، طلبوها حقها 40,000، بس اللي بكاسرن شوي بيعرف شوية باللغة ممكن يحصل التنتين ب50,000. 50,000 روبية يعني على الدولار شي $2.5. نحن اليوم بكوتا يوم السبت، السبت عطلة عندهم. جينا الساعة 3 الظهر على مطعم تركي نجربه. هاي المطعم من جوا. هاي الشباب. طلبنا اكل شرقي، لسه هلا عم يجيبوا لنا اياه، حمص، فلافل، هالقصص هاي. رح ندوق الفلافل. طيبة سخنة بس طريقة غير اللي عنا. ندوق الحمص. طيب طيب ناجح معك. وهاي التبولة هات لندوقها. طيبة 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 بس بدها عصرة ليمون. الحلقة الجديدة مع المايسترو الجديد، شو رأيكم؟ Thank you bro. طبعا مزاجي جدا، ما بيخلي حدا يحكي معه وهو بيتصرف كل شيء، بس خلص بالله خلص. بلشنا بغير حلاقة، بعدين دخلنا بهاي الحلاقة. طبعا هاي أول حلاقة لأنها هون ببالي مع أول حلاق. جاكرتا ما بيعرف، هون بيحلقوا كثير الأجانب، ف professional مخضرمين. هلا بيعمل مساج للشعر. عم صور بس صورنا المساج. قالوا انت شاطر كثير، قال لك انا ما بدي حدا يقول انه انا شاطر، بعرف حالي منيح. ايوه ايوه. اهم شيء هيك صحفة السمك، والله شيء خيال. ايوه. No dancing samba. Salsa, salsa, you know salsa. Salsa. Samba too much. Salsa more flexible. Good. I will try to learn it. Okay. Finish? Finish. Terima kasih. Bravo.